السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. وياكم يوسف. طبعا اليوم راح نلعب لعبة ما ادري ايش اسمها، بس هي لعبة ذئاب. انا والله ما احبه. انا احب الصراحة هذا، هو احلى واحد. شوف الصوت عالي كله، عالي كل الصوت. فكرة اللعبة بيها لغز. هذا عود أبويا، ملك الأسود هجر القتلة. أنا انضم معارك الملك الأسود، لازم أروح له. ومن يجيك حيوانات هواي ضايقوك دوس على هذولا راح يجيك بسرعة قاضية. لازم تكونون أسد، الملك مال أسد، بس ما راح أكون حاصلة. روح للغار. شنو هذا البلدان؟ خلينا نروح نكتب الدب. قوي الدب، ما اقدر الا كذب. وعشان الساعة قصوى راح يجيك. يعني لو انا اطول 5 دقائق حين اجي، بس هم يطولوا لك ثانية يعني. هاي تطيب طاقات. هذا الخطر بس انا يجب عندي طاقة 100. هاي المسافة خلاص خرب ابوكم يا شباب.